بس 5 دقائق. براحتك. شيخنا والله 5 دقائق، بس 5 دقائق، بس خمس. عمي قوم، رحمة الوالدين. انا اقرا لك دائما، ردتك يا الولد للكبر عكازه، او انت تقولين لي يمه فدوى عالي، يا الولد، يا الولد، يا ابني. انا قاعد اقرا يا الولد، يا الولد، يا الولد. ردتك للولد للكبر عكازة، وعلى كتاف الولد تنشال الجنازة، ما ادري الوقت وياي يتوازى، يا الولد، يا الولد، يا بعد هروج قلبي والمعالي. يما يبلون الحلق من ينجرين. يما، يا يما، يا يما، يا يما، يا يما، يا يما، يا حبيبه، يا يما، وراها اش كثر مشتاق اشوف امي، وراها وراها يقطع بقلبي، وراها وراها يا ريت ارجع طفل واركض وراها. يا علي، يا علي، انا خدمتك وخدمت الحسين، وش كثر قريت بصحن زينب، وش كثر ناس بكت، ملايين بكت من شافت الست. يا ابو الحسن اريدك، انا هاي القرايه ما انت الليله تحضر لامي. اتوسل بيك، اتوسل بيك بزينب تحضر الليله. اتوسل بيك بالرضيع، اتوسل بيك برقية، اتوسل بالعليلة اللي ظلت هناك تقول له عبرت روحي ولا فكرت. ابوي، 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 العليلة تقول له ابويا بلوى هاي الروح، يا ابويا بلوى، ابويا وين الحكاية تغد روح حجاها، حتى البنية تمر بتندس بابوه. ابويا هاي البنية المريضة الما خذوه. انا بعد اروح وهاي الواد معطلتها وياي، وفدوى اروح لك انا، بس انت لا تنسيني، انت انا كنت كل ما امر عليك تشيليني بجيك، وانا اول ما اروح رجلي اجعبلك، اقول لك ادعيلي وياك، فدوى اروح لك، انت تقول لي لا لا لا، انا فدوى اروح لك. لا تأذونا والله العظيم. يا يمه، يا فدوى اروح لك يا يمه. ليش تدور؟ يلا محمد. شوية اخوان، انا اخرتكم 5 دقائق. هنا نقرا، هنا. براحتك شيخ، براحتك. بس 5 دقائق. براحتك. شيخنا والله 5 دقائق، بس 5 دقائق، بس خمس. عمي قوم، رحمة الوالدين. انا قلت لك ادعي لي كون لو الله ياخذ عمري قبل لا وياي. ليش خليتيني وراك؟ او انت كل ما اجي ما تسلميني، تقول لي اللي سجاد كله يا مسجد، يا وبعد انا ادخل واقول لي قل لي مسجد، يلا يما الله وياك، ان شاء الله بحماة الزهر، ان شاء الله بحماة الحسين، حماة زينب. يلا شيخنا، يلا شيخنا، شيخنا، حماة علي. يلا يلا اخويا، يلا قول، يلا قول، يلا شيخنا، يلا حجي، يلا اخويا، يلا يلا يلا.